السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين رفضت لهم التأشيرة يوم المقابلة ولديهم تساؤل عن هل ممكن الحصول على الفيزا من جديد. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن ماذا أفعل في حالة رفضت الفيزا يوم المقابلة؟ كيفما كان نوع هذه التأشيرة، سواء فيزا هجرة أو فيزا لغير الهجرة. وسبق لي أنني وضحت أنواع التأشيرات التي ممكن أننا نصنفها إلى فيزا هجرة، من ضمنها فيزا القرى الأمريكية، فيزا شمل عائلي، إلى غير ذلك من الفئات. وهناك فيزا لغير الهجرة قد تشمل فيزا سياحة، فيزا زيارة، دراسة، إلى غير ذلك، واللائحة طويلة. إذن هذه الأنواع من التأشيرات عند رفضها هناك أسباب أكيد تختلف من شخص لآخر يوم المقابلة، وأكيد الأسباب هي متنوعة. نذكر من ضمنها عدم توفر المؤهلات والشروط المطلوبة في الشخص المعني بالمقابلة، وجود مشكل خرق قانون هجرة سابقا سواء إلى الولايات المتحدة الأمريكية أو إلى بلد آخر، وجود مثلا مشكل صحي لدى هذا الشخص المعني بالرفض يوم المقابلة، تناقض في المعلومات والبيانات في الوثائق، الأخطاء المتواجدة في الملف، التزوير والتدليس في الملف، وجود مشكل في السجل الجنائي أو السجل العدلي عند المعني بالمقابلة. وهناك أسباب أخرى مختلفة ممكن أنها تتسبب في عدم الحصول على الفيزا يوم المقابلة. إذا نؤكد من جديد، عندما ترفض الفيزا للشخص المعني بالمقابلة ليس هذا نعتبره ظلما، بل هناك أسباب هي التي تشكل المشكل في عدم الحصول على الفيزا، وهذا أكيد أمام ضابط الهجرة أو القنصل يوم المقابلة، ولديهم كامل الصلاحية الكاملة والشاملة في منح الفيزا ورفضها على حسب كل شخص ووضع ملفه يوم المقابلة. أكيد توفر جميع المؤهلات والشروط في ملف المعني بالمقابلة قد تخول له الحصول على الفيزا بسلام. أما في حالة عدم وجود المؤهلات المشروطة أكيد في هذا الملف كيفما كان نوع هذه التأشيرة قد يشكل مشكل في عدم الحصول على الفيزا. ننتقل بكم إلى النقاط المهمة والتساؤل الذي يظل مهما يطرح من طرف الإخوة والأخوات المرفوضة لهم الفيزا يوم المقابلة، ويريدون معرفة هل ممكن لهم الحصول عليها من جديد. والتساؤل المهم: ماذا يجب فعله عندما ترفض لهم التأشيرة للحصول عليها من جديد؟ السؤال هو مهم بعدما وضحنا أن الفيز هي مختلفة سواء للهجرة ولغير الهجرة، ممكن أنها ترفض لأسباب. فهناك من يمكنه عند رفض التأشيرة له أن يقدم عليها من جديد، ليس بالمشكل، ممكن أن يصلح مكان من الخطأ التي تسببت في رفض التأشيرة له أو لها يوم المقابلة. وهناك من لا يمكنهم العمل على هذا الإجراء، أي طلب الحصول على الفيزا من جديد، لأنه لا تتوفر فيهم المؤهلات والشروط المطلوبة، وأكيد ليس باستطاعتهم تدبير هذا الشأن لكي يتوفروا على المؤهلات والشروط المطلوبة للحصول عليها من جديد ما بعد الرفض طبعا. وهناك من لديهم أمراض ممنوعة من الدخول إلى الولايات المتحدة، أكيد لا يمكنهم الحصول على الفيزا ما بعد الرفض، لأنه يحملون أمراض ممنوعة من الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية. وهناك من لديهم سوابق جنائية يمكن أنها تصلح لهذا الشخص
المعني بهذه السوابق الجنائية، ولا يمكنه أن يحصل على الفيزا من جديد ما بعد الرفض. وهناك من وقع في التزوير والتدليس للحصول على الفيزا سابقا، كذلك لا يمكنه الحصول على الفيزا ما بعد الرفض. وهناك كذلك أشخاص آخرين لا يمكنهم الحصول على الفيزا ما بعد الرفض لهم، على اختلاف الملفات وكذلك على حسب الفيزا التي قدموا عليها سابقا. إذا رفض التأشيرة قانونه صارم من طرف السفارة الأمريكية، وكل الأشخاص المرفوض لهم الفيزا أسماءهم تظل معروفة ولو يقدموا من جديد للحصول على فيزا باسمها لن تقبل منهم، لأن القانون لا يسمح لهم بالحصول على هذه التأشيرة ما بعد الرفض. وهذا يشمل كل أنواع الفيز المختلفة سواء للهجرة أو لغير الهجرة. ونؤكد هناك إمكانية للحصول على الفيزا ما بعد الرفض لبعض الأشخاص الذين رفضت لهم الفيزا سابقا، ونؤكد على الذين يحق لهم قانونيا التقديم من جديد. وأكيد هنا الذين رفضت لهم التأشيرة بأسباب ممكن إصلاحها، أو أن هؤلاء الأشخاص أكيد يحق لهم التقديم على الفيزا من جديد ما بعد الرفض، مثلا في حالة نسيان وثيقة مهمة لم يتوفروا عليها سابقا عند الرفض، فهذا الشخص إن استطاع من بعد رفض التأشيرة له أن يوفرها لكي يكمل بها ملفه من جديد ويقدم من جديد على نوع التأشيرة التي رفضت له سابقا، فممكن أنه يتحصل على الفيزا. هذا يعتبر أكيد مقبولا، وممكن أنه يحصل على التأشيرة أكيد ما بعد الرفض بدون مشكل. هناك أشخاص آخرين كان لديهم مشكل تسبب لهم في الرفض المتعلق بالضامن أو الكفيل بأمريكا، ممكن كذلك إصلاح هذا المشكل. ففي حالة إصلاح هذا الأمر ممكن أن الحصول على الفيزا ما بعد الرفض سوف نجدها ممكنة ليس بالمشكل. وهناك مشاكل مسببة للرفض لدى بعض الأشخاص ممكن إصلاحها وتوفير المؤهلات المطلوبة والمشروطة في هذه التأشيرة التي رفضت سابقا. ففي هذه الحالة ممكن لهؤلاء الأشخاص الحصول على الفيزا ما بعد الرفض، وأكيد الإجراءات المتبعة يجب أن يشتغل عليها المعنيون بالرفض سابقا، أن يشتغلوا بضوابط أكيد، ويجب عليهم أن يعرفوا هل يحق لهم الحصول على الفيزا من جديد ما بعد الرفض بنعم أو لا. فإن وجدوا بأنهم يحق لهم الحصول على الفيزا من جديد ما بعد الرفض فممكن لهم ذلك ليس بالمشكل. وقانون أكيد المتعلق بالتأشيرة التي رفضت لهم سابقا يسمح لهم بهذا، ليس هناك من مشكل. أما في حالة وجدوا بأنهم غير مسموح لهم الحصول على الفيزا من بعد الرفض لهم، فهنا عليهم أن لا يقدموا عليها من جديد، لأنهم رغم تقديمهم عليها سترفض لهم، لأنه المؤهلات والشروط للتقديم على الفيزا ما بعد الرفض هي التي يجب أن تتوفر في المعنيين بالرفض. إذا ممكن لكم الحصول على الفيزا من جديد ما بعد الرفض، وأكدنا على حالة من الأشخاص يمكنها الحصول على الفيزا ما بعد الرفض، وهناك حالة من الأشخاص لا يمكنهم الحصول على الفيزا ما بعد الرفض. ورفض الفيزا يتضح لكم يوم المقابلة، وكذلك الأسباب سوف تتضح لكم بالواضح عند رفض الفيزا لكم أمام ضابط الهجرة أو القنصل. إذا هذه الأسباب عندما تتضح لكم ممكن إصلاحها إن استطعتم وتتوفر فيكم المؤهلات والشروط. أما في حالة هذه الأسباب التي تسببت لكم في رفض الفيزا لكم
اتضح بأنكم لا يمكنكم يعني التقديم على الفيزا من جديد، فهنا لا يمكنكم التقديم عليها ولا يمكنكم الحصول عليها. إذن للخلاصة، هناك فرص للتقديم على الفيزا من جديد والحصول عليها، هذا أكيد. ويجب على المرفوضة لهم التأشيرة أن لا يفقدوا الأمل، سواء هنا نؤكد على فيزا هجرة أو فيز لغير الهجرة. ونؤكد من جديد، سواء أنكم قدمتم على فيزا للهجرة، مثلا فيزا قرعة أمريكية، فيزا لم شمل عائلي، وفيزا هجرة بشكل آخر، سواء فيزا استثمار إلى غير ذلك، وكذلك الفيز التي هي محسوبة على الفئة لغير الهجرة، مثلا سياحة، دراسة، علاج، إلى غير ذلك. إذن كل هذه التأشيرات ممكن لبعض الأشخاص أنهم ترفض لهم التأشيرة، وممكن أنهم إن شاء الله ما بعد الرفض يتحصلوا عليها، وهذا وضحناه لكم. وهناك بعض الأشخاص لا يمكنهم الحصول على الفيزا ما بعد الرفض لهم، وهذا للتأكيد وللمعلومة. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وفي حالة أنه لديكم أسئلة ممكن طرحها كتعليق، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأكيد هذه القناة هي قناتكم جميعا، قناة محتواها فقط عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية وقانون الهجرة الأمريكي على العموم. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.